بقول لكم ايه، ما تروحوا تغسلوا ايديكم الاول قبل ما ناكل. صح، تصدق فكرتني. يلا يا كلونيا. اوه انا جايه اهو. طعمه جامد قوي. لا انا مش هسيب لهم الاكل ده. يلا بقى نطلع ناخد السمك. يلا نطلع بقى ناخد السمك. ايه ده؟ فين الاكل؟ يا نهار اسود، وكلنا راح فين؟ يا نهار اسود، الاكل ده اكيد فؤاد هو اللي كله. ما حرامي. انا عرفت ده. خلينا نغسل ايدينا ليه؟ عشان ناخد الاكل ويخلع. ايش الاكل ده ب 150 جنيه.